ناكلو. كذاب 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 كذاب. مرحبا بك وليد في دار الشرع. يا ربي، انا دوكا واش دخلني انا معاهم؟ شوف كش دايره ويخلع فيا. خلاص باش معليش دوك نقول خلاص. واش بك تنعش وليد؟ مانيش نرعش امو. ارمي الخوف وليد وروح اقعد في بلاصتك وما تخاف من حتى واحد وليد. هكاك وين كنت البارح؟ واش الموقع اللي كنت فيه؟ واش الزمن؟ وشكون كان معاك؟ شكون هو شاهد بين صارت معاك؟ ام كاملة وقدامك، ما تخاف من حتى واحد. سمي وليدي وبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسكتوا نسمعوا الوليات. في الحقيقة سيدي القاضي، كنت قاعد هكذا في القبر تاع جدي الله يرحمه، كيما انا وهذا عمي سليمان، كنت هكذا حتى وين نشوف جعفر الكحلة مع صحابه كانوا ينبشوا في القبور. وش هو يهضر هاد القملة هدايا؟ زيد كلمة هاد الخطرة الراس يطير. يا يما. قصر، ارتاح، ما تخافش، ريح، استعفى. هيا دوكا قلنا شكون هو المجرم يقتل السيد تاع البارح؟ يا جعفر الكحلة يا اما سليمان. زيد كلمة نجيب. شوف سيدي القاضي، البارح كنا في الجبانة، وبعد شفت واحد كان يقتل في الطبيب، ما كانش يبان لي مليح، وبعد مع الضوء تاع القمر وكامل، من بعد رومان كتب لي القتال هو جعفر الكحلة. يا خدان يا جعفر.